السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا المسلك الدولي. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوف واحد التمرين مهم تتحط بزاف في الفرض المحروس الأول اللي تتكون فيه جينيراليتي سيغ لي فونكسيون. دونك على بركة الله نحاولو نجاوبو على هاد التمرين. دونك سوليسيون f de x, voilà, on a la fonction f بهذا الشكل هذا. g de x défini comme ça. قال لي déterminer d gérant f, ça veut dire نحدد domaine de définition ديال مركب هاد الدالتين، الكومبوزي ديال دو فونكسيون g rend f. دونك خصني نكون عارف الطريقه كيفاش نحدد دي جيرون f، نكون حافظها. ها هي فين هي x appartient à r tu que quoi x appartient de f et f de x appartient de G الدومين الاخر ديال لا فونكسيون الاخر. دونك شوف شنو تندير. x appartient دي اف يعني الدومين ديال هاد الفونكسيون اللي كاين هنا على اليمين، ماشي هادي اي كنبدا بهاد لا فونكسيون f de x appartient الدومين الاخر ديال لا فونكسيون. هنا درت دي اف، هنا ندير دي جي الدومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون جي. تري بيان. x appartient R, mais تنقول x appartient df. فين هي df؟ ها هي df. شنو الدومين دو ديفينيسيون ديال f؟ باش نقول x appartient الدومين دو ديفينيسيون ديال f خاص هاد المقام خاصو يكون تيخير زيرو. Ça veut dire que x appartient df, c'est équivalent de dire que x moins 1 différent 0. هاي et f de x appartient dg. ملي تنقول dg هنا très clair. الدومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون جي هي ار. علاش؟ لانه هادي سي اون فونكسيون بولينوميال. ندير اف دو اكس ابارتيان ار. داكوغ. ونجي نقدر نكتب هنا كار دي جي راه ايكال ار لانه اف اون فونكسيون بولينوميال. نقدر ندير جوستيفيكاسيون هنا. داكوغ. ابخي شنو ندير اكس ابارتيان ار تيل كو هنا f de x appartient à r. دونك هذه كونديسيون توجور فيريفي لانه كاع لي زيماج ديال شي نقطه ديال شي عدد راه تكون ابارتيان ار. دونك ملي تكون عندنا شي حاجه توجور فيريفي بلا ما نبقاو نكتبوها، غنجي نكتب غير هادي x ديفيرون، نحول ناقص واحد الجهه الاخرى يولي عندي واحد هنايا، ونجي نكتب هاد الكونديسيون f de x. نقدر كاع الا بغيت نجوستيفي كاع f de x appartient à r est toujours vrai. داكوغ. لانه ديما ليماج ديال شي عدد راه تكون في ار، دي معروفه هادي. دونك كنحتفظ غير بهاد الكونديسيون هادي. دابا دي جيرون اف شنو غادي تكون في هاد الحاله؟ راه تكون هي ار كلها باستثناء واحد. حنا ساليين. داكوغ. نمشي عاوتاني ل دي اف رونجي. كندير اكس ابارتيان ار تيل كو اكس ابارتيان دي ديال هاد لا فونكسيون اللي كاينه على اليمين دي جي اي كنبدا بالجي جي دو اكس ابارتيان. هنا درت دي جي، هنا ندير دي اف. ابخي شنو غادي نجي ندير اكس ابارتيان ار تيل كو دي جي شناهي لا فونكسيون جي دومين دو ديفينيسيون ديالها راه ار لانه هادي سي اون فونكسيون بولينوميال. غنجي ندير اكس ابارتيان ار اي جي دو اكس ابارتيان دومين دو ديفينيسيون. باش يكون واحد جي دو اكس ابارتيان دومين دو ديفينيسيون، شنو دومين دو ديفينيسيون ديال اف؟ خاص هاد المقام هذا خاصو يخالف زيرو. دونك شنو نجي ندير هنايا؟ ولا ديريكتومون دومين دو ديفينيسيون ديال اف غادي يكون هو ار موان 1. سا فو دير ان جي دو اكس نقدر نجي نكتب جي دو اكس appartient l'intervalle r moins 1. Ça veut dire g de x sera différent de 1. Donc c'est pas directement df اللي حددتو الدومين دو ديفينيسيون ديال f هنا غادي تكون هي r كلها باستثناء واحد. دونك ملي تنقول g de x appartient df ça veut dire g de x différent de واحد. داكوغ. هنا بالنسبه لهاد الكونديسيون ديجا كاينه عندي هنايا. دونك بلا ما نبقاو نكتبوها تكون شي حاجه مكرره تنكتبوها غير مره واحده x appartient r تيل كو غنجي نكتب غير جي دو اكس ديفيرون دو واحد. من بعد نمشي نشوف هاد جي دو اكس ديفيرون، نرجع معادله جي دو اكس
égale à 1 ça veut dire x au carré plus 1 égale à 1 ça veut dire x au carré واحد نحولها لجهة الآخر تولي واحد ناقص واحد تولي 0 donc x au carré égale ça veut dire x égale à 0 donc شنو غادي يكون عندي هنا دي جيرون اف غتكون ار كلها باستثناء هاد الحل هذا موان 0 و ار موان 0 سي اكزاكتومون راه هي ار ايطوال لأن شنو هي ار ايطوال راه هي ار كلها باستثناء 0 ار كلها باستثناء 0 تري بيان دابا شنو قال لي في السؤال جوج ديتيرميني جيرون اف دو اكس بور تو اكس دو جيرون اف تري بيان دونك هنا شنو غادي ندير جيرون اف دو اكس جيرون دو اف دو اكس في الحقيقه راه هي الجي كنحيد هاد غون كندير قوس هي الجي ديال اف دو اكس بمعنى جيرون اف دو اكس راه هي ليماج ديال اف دو اكس باغ لا فونكسيون جي كنمشي لا فونكسيون جي دابا نمشي لا فونكسيون جي نقلب عليها ونحسب ليماج ديال اف دو اكس بلا فونكسيون جي فين هي لا فونكسيون جي ها هي فين هي فين ما بقيت هاد اكس غنعوضها باش نعوضها بهذا الشيء كامل نعوضها ب اف دو اكس يلا جي ديال اف دو اكس شنو تساوي اف دو اكس اس 2 زائد واحد جي ديال ا هي ا اس 2 زائد واحد جي ديال شي حاجه هي ديك الحاجه اس 2 زائد واحد دونك شنو عندي جي ديال اف لي اكس غنجي نعوض اكس هنا ب اف لي اكس شنو تولي عندي غتولي عندي اف دو اكس او كاري زائد واحد هي بخات اف دو اكس ما خصنيش نخليها خصني نعوضها هي عندي اف دو اكس ها هي فين هي 3 اكس على اكس ناقص واحد دونك شتولي هي 3 اكس على اكس ناقص واحد الكل أس 2 زائد واحد صافي بغيت هادشي نمشي نحسبو ونبسطو ندير هادشي بغيت نخليه غير على هاد الشكل راه تيبقى صحيح داكوغ حنا نخلوه غير على هاد الشكل راه تيبقى داكشي صحيح فوالا تري بيان غادي نمشي دابا اف غون جي دو اكس اف غون جي دو اكس غنحيدو هاد غون هادي بحال دايره بحال الاو غتولي غير اف ديال جي دو اكس باغ ديفينيسيون اف غون جي دو اكس راه هي اف ديال جي دو اكس دابا نمشي ل اف ونحسب ليماج ديال جي دو اكس باف فين هي اف ها هي اف دونك كنحيدو هاد اكس وندير في بلاصه جي دو اكس غتولي هنا جي دو اكس وهنا جي دو اكس وهنا جي دو اكس دونك غتولي عندي اف ديال جي دو اكس راه هي 3 جي دو اكس على جي دو اكس ناقص واحد داكوغ فين ما لقينا اكس نعوضوها هنا هاد اكس نعوضوها كلها بجي دو اكس هنا راه بحال بغينا نحسبو ليماج ديال جي دو اكس دونك نجي نعوض غتولي 3 جي دو اكس على جي دو اكس موان 1 3 جي دو اكس على جي دو اكس موان 1 من بعد تنعوضو جي دو اكس شنو تتساوي هي اكس او كاري بلس 1 هي اكس او كاري بلس 1 على اكس او كاري بلس 1 موان 1 ابخي شنو غندير نقدر نشرح هنا 3 اكس او كاري بلس 3 ولتحت واحد يمشي معنا تبقى ليا اكس او كاري صافي سالينا دونك نعاود اف غون جي دو اكس هي اف ديال جي دو اكس عوضنا ولات عندنا 3 جي اكس على جي اكس ناقص واحد جي دو اكس عوضناها بالتعبير ديالها راه كتساوي اكس أس 2 زائد واحد درنا اقواس لأنه غنعوض جي دو اكس بتعبير وجي دو اكس عاوتاني اكس او كاري زائد واحد واخا نديرو الاقواس الا حيدنا حتى حاجه ما تبدل واحد تمشي مع ناقص واحد من بعد نشرو هنايا 3 اكس او كاري زائد 3 و اكس او كاري تبقى هنا دونك حنا ساليين داكوغ يعني تري فاسيل هادشي نمشي عاوتاني واحد ليكزومبل اخر تا هو بحالو سوليسيون بغيت نحدد دي جيرون اف فوالا دي جيرون اف غنجي نكتب اكس ابارتيان ا تيل كو اكس ابارتيان دومين ديال اف اي كنبدا بهاد اف دو اكس ابارتيان دومين ديال جي غندير لكم واحد الطريقه اخرى من غير الطريقه اللي درناها في التمرين السابق هو انه هنا نمشي نحدد دي اف ونحدد دي جي اون دي اف شنو تساوي منين نحدد دي اف و دي جي اللي نرجع لهاد الدومين دو ديفيسيون اللي بغينا ديال جيرون اف دي اف شنو تساوي اكس ابارتيان ار تيل كو هادشي اللي كاين هنا داخل كبر من زيرو اكس ابارتيان ار تيل كو اكس كبر من واحد وفي هاد الحالة غادي يكون هو الانترفال واحد بلس انفيني داكوغ نمشي عاوتاني لدي جي اكس ابارتيان ار تيل كو كوا فين جي هي هادي غنمشي لهاد المقام ديفيرون زيرو اكس بلس دو ديفيرون زيرو ياك صافي دي اكس ابارتيان ار تيل كو
x راه différent de moins 2. دابا حدد دي اف وحدد دي جي. رجع دابا alors دي جي en f شنو تساوي x appartient r x appartient دي اف. دي اف شنو لقيت دي اف؟ دي اف هي هاد الانترفال هادي. صافي x appartient لهاد الانترفال ياك. هاهي 1 plus l'infini et f de x appartient dg. فين هي dg؟ dg هي هادي x différent moins 2. دونك ملي تنقول شي élément appartient dg يعني هداك الاليمون خصو يكون différent moins 2. اذا غنكتب différent moins 2. a appartient dg a différent moins 2. c appartient dg c différent moins 2. f de x appartient dg f de x différent moins 2. après شنو غنجي ندير x appartient r. هاد x appartient à l'intervalle ça veut dire x أكبر أو يساوي 1. d'accord et f de x تتخالف ناقص 2. مشينا f de x. f de x راه هي الجذر ديال x ناقص 1 يخالف ناقص 2. هاد الكونديسيون راهي توجور فيريفي. علاش؟ لأنه هاد الغاسي راه بوزيتيف وهذا نيجاتيف. مع عمر بوزيتيف غادي يساوي نيجاتيف. دونك هاد الكونديسيون توجور فيريفي. مادام توجور فيريفي منبقاوش نكتبوها. غنجي نكتب غير هاد الكونديسيون x كبر من 1. مي جو دوا دير نجوستيفي علاش هادي مكتبتهاش. كار x moins 1 différent moins 2 est toujours vérifié. toujours vérifié. تكون شي كونديسيون توجور فيريفي بلا ما تبقى تكتبها. نحتفظوا غير لي كونديسيون الاخرين. هنا الدومين دو ديفينيسيون في هاد الحاله غادي يكون هو السوليسيون ديال ليكواسيون اللي هو اكزاكتومون 1 بلس انفيني. وتنكونوا سالين. نمشي عاوتاني دو ميم فاصون يمكن لكم تخرجوا لي الدومين ديال اف فرانشي. داكوغ باش ما نضيعوش وقت جو باس ديريكتومون لا ديتيرميناسيون ديال ليكسبرسيون اف فرانشي. بروميير كيسيون. دابا دوزيام كيسيون غادي نخلي لكم نتوما تكملوا راه بنفس الطريقه. f rend g de x راه هي f ديال g de x par définition. دابا نمشي لا فونكسيون f ونحسب ليماج ديال g de x. فين لا فونكسيون f؟ ها هي فين لا فونكسيون f. غنحيد هاد x اللي كاينه هنا وهنا وندير في بلاصتها g de x. دونك الا درتنا هنا g de x غتولي f ديال g de x ايكال الجذر ديال g de x ناقص 1. ها هي الجذر ديال g de x ناقص 1. من بعد هاد g de x خصني نحيدها ما تبقاش عندي. غنعوضها. ها هي g de x شنو تساوي x على x. دونك غنعوضها بهذاك الكاس. دونك غتولي عندي x على x زائد 2 ناقص 1. بغيت تخليها بحال خليها. بغيتي دير توحيد المقام داخل يكون افضل. دونك شنو ندير x زائد 2 هنا تولي عندنا x ناقص x ناقص 2. إلا درنا توحيد المقام غتولي هادي ماشية مع هادي. اش غتبقى ليا الجذر ديال ناقص 2 على x زائد 2. سالينا صافي. أنا لقيت f رونجي. بنفس الطريقة يمكن لكم تلقاو ليا الجيرون f. دونك الأمور بسيطة بالنسبة لهاد l'exercice. Alors, chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.